باغي تتعرف على ماليزيا ولقيتي بزاف د المعلومات والمصادر وما عرفتيش منين تبدا، فهاد الفيديو فيه اهم الحقائق والمعلومات اللي غادي تحتاج تعرف على هاد البلاد. خليك معنا. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه موريشيا. بسبب الحجر الصحي اللي تتعرفوا ماليزيا هاد الايام واللي تيشمل جميع الولايات وما تيسمحش باش نصوروا على برا، فقررت نستغل هاد الفرصه وندير هاد الحلقه اللي غادي تلخص اهم المعلومات اللي الواحد غادي يحتاج باش يتعرف مزيان على هاد البلاد. واجدين؟ يلا على بركه الله. واول حاجه اللي نبداو بها هي الموقع الجغرافي. ماليزيا جات في جنوب شرق اسيا ومقسمه جوج مناطق اساسيه، شبه جزيره بينيسولا وهي فين تتواجد كوالالمبور، جات عندها حدود مع تايلاند في الشمال وسنغافوره في الجنوب. اما في الشرق فمشاركه جزيره بورنيو مع جوج دول اخرين اللي هما سلطنه بروناي واندونيسيا. 80% من السكان جاو في بينيسولا، رغم ان 60% من مساحه البلاد جات في بورنيو. وعلى ذكر السكان، يلا نشوفوا شكون هما السكان ماليزيا اللي بيهم قدرت تبني هذه الحضاره. حسب الاحصائيات 2020 عدد سكان ماليزيا 32 مليون نسمه، 29 مليون مواطنين و3 مليون غير مواطنين. بالنسبه للغير مواطنين اغلبيه ديالهم تتلقاهم الدول المجاوره بحال اندونيسيا، تايلاند، فلبين، بنغلاديش، وكاين حتى الباكستانيين وبعض الدول العربيه. اما بالنسبه للمواطنين فتلقاهم مقسمين لعده اعراق اللي هي البومي بوترا، الصينيين، هنود، و1% اللي بقات من باقي الاجناس. غادي تقول لي الهنود والشينوا عرفناهم، شكون هما هاد البومي بوترا اللي واخدين الاغلبيه من المواطنين؟ البومي بوترا المعنى ديالها هي اصحاب الارض، هما مجموعه من العرقيات اللي تعتبروا هما السكان الاصليين ديال ماليزيا. واول عرقيه وهي اللي تمثل 75% وهما المالاي، وهما الطبقه الحاكمه اللي ديما الملك ورئيس الوزراء تيكون منهم، ونسبه الاسلام فيهم تقريبا 100%. وما بين اشهر المالاي تلقاو الرئيس السابق الدكتور محمد مهاتير اللي هو صاحب النهضه الاقتصاديه والصناعيه اللي عرفتها ماليزيا في الثمانينات والتسعينات. اما 25% اللي بقات فهي مجموعه من القبائل والعرقيات اللي تسكن في جزيره بورنيو، غادي نذكروا منها داياك، ايبان، اوراولو، موروت، كادازان دوسون، كادازان بابر، ومازال اللائحه طويله. وما نساوش قبيله الباجاو اللي هاجرت من الفلبين وبقاو مئات السنين ساكنين فوق البحر، وخا جات الحكومه بغات تعطيهم ديور في اليابسه ما بغاوش. هاد الناس خاصهم حلقه ديالهم بوحدهم. بقاو الهنود والشينوا، كيف داروا حتى جاو بهاد النسب الكبيره؟ نبداو بالشينوا واللي معروفين باللي هما اللي قابطين الاقتصاد ديال البلاد. سكنوا ماليزيا اكثر من 1000 عام وعلى مراحل. في الاول بداو عن طريق البحاره والتجار الصينيين اللي جاو السواحل ماليزيا وقرروا يبقاو ما يرجعوش لبلادهم، واندمجوا مع ثقافات المالايو وعطاو واحد العرق اللي يتسمى حاليا بالبابا نيونيا او الباراناكان، اللي هما بدورهم اثروا في ثقافه المالايو من ناحيه اللباس والماكله. اما بقيه الصينيين فجاو عن طريق الاستعمار الانجليزي والهولندي اللي كان محتاج في ذاك الفتره يد عامله اللي تكون عندها خبره في مجال البناء والتنقيب على المعادن. وحاليا من اشهر الماليزيين من اصل صيني تلقاو الممثله ميشيليو اللي عندها بزاف الافلام مع جاكي شان وجيمس بوند. اما بالنسبه للهنود فتقريبا بحال الشينوا، حتى هما جاو على مراحل، الا الفرق اللي كاين هو انهم جاو حكموا البلاد واحد الفتره واثروا على ثقافه السكان المحليين، لدرجه اول مره غادي تكتب اللغه الماليزيه تم استعمال الحروف التاميليه. شكون هما التاميل؟ هنا غادي ندوزو نتعرفوا على الهنود ديال ماليزيا. في القرنين 19 و 20 ملي بغى المستعمر الانجليزي يزيدوا اليد العامله، قرروا يجيبوا واحد العرق اللي كاين في جنوب الهند وفي سريلانكا اللي لقاو عنده الخبره اللي تيقلبوا عليها وصبر لهم على الخدمه في المناخ الاستوائي اللي كاين في ماليزيا. هذا العرق سميتو التاميل وما عنده حتى علاقه بالهنود اللي تعرفوهم في بوليوود. هادو عندهم سينما ديالهم بوحده، حتى اللغه والتقاليد مختلفين على الهنود ديال الشمال. وما بين المشاهير ديال التاميل تلقاو سوندار بيشاي الرئيس التنفيذي ديال جوجل. لا كانوا المالايو هما الحكومه والشينوا هما الاقتصاد، فالهنود هما العمود اللي واقف عليه هذه البلاد. الذكاء اللي عندهم تيخليهم يندمجوا ويتاقلموا تقريبا في اي مجال تيكون فيه خصاص في اليد العامله، خصوصا مجالات البناء والهندسه والصناعه والتعليم. اما في مجال الصحه فتلقاو نسبه الاطباء الهنود تتوصل حتى 37%، رغم ان النسبه ديالهم في البلاد ما تتعدى 6%. هذا كل ما يخص سكان ماليزيا. بعد ما تعرفنا على كل هاد الاعراق اللي ساكنين في هذه البلاد، بلاش غادي يكون طاح في بالك واحد السؤال اللي هو كيف تيديروا يتواصلوا هاد السكان بيناتهم؟ اللغه الرسميه في ماليزيا هي لغه المالايو، اللغه الثانيه هي الانجليزيه، ومع ذلك الدوله عاطيه الاختيار للصينيين والهنود باش يقراو فين بغاو، واسست لهم مدارس للغه الرسميه فيهم هي المندرين بالنسبه للصينيين والتاميليه بالنسبه للهنود. اما بالنسبه للدين فماليزيا فيها تنوع الديانات اللي ناتج عن تنوع الاعراق اللي فيها. الديانه اللي واخده الاغلبيه هي الاسلام، في المرتبه الثانيه تلقاو البوذيه، موراها المسيحيه والهندوسيه، وكاين واحد الاقليه من الديانه الارواحيه اللي تعتنقوها بعض السكان الاصليين اللي كاينين في الغابات وما بغاوش يندمجوا مع المجتمعات اللي قراب ليهم. هاد الديانه ما معترفاش بها الدوله، عليها ما لقيتش واحد الاحصائيه رسميه خاصه بهم، على عكس الدول المجاوره بحال اندونيسيا اللي عندهم نسبه كبيره منهم واضطرت تعترف بهم. كان هذا كل ما يخص هذه الحلقه. بطبيعه الحال باقي بزاف ديال المعلومات اللي ما يمكنش نهضر عليها كامله في هذا الفيديو باش ما يجيش طويل، لهذا قررت نديرها في فيديو اخر اللي غادي يكون هو الجزء الثاني من هذه الحلقه. شكرا الا وصلتي حتى لهنا. الا استفدتي من هذا الفيديو ما تنساش تشارك وتفعل الجرس باش ديما يبقى يوصلك الجديد،
ونتلاقاو في فيديو الجاي. السلام عليكم.